السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لقد جلبت المرة وأعطيتك مرتين يا شيخ. مرحبا بك يا أختاه. أهلين يا شيخ. ما اسمك يا ولد؟ محمد. محمد؟ ما شاء الله على محمد، لا تخافي. قال لي الشيخ إنك بتساعدني، لكن لما ركبت السيارة غم لي وجهي، وقال لي هذا مولاي الشيخ هيك يبي. ما عرفتش علاش. نعم يا أختاه، فوالله ما أحببت أن تعرف المكان، فإنني أخجل أن تأتيني مرة أخرى ولا يكون عندي المال. بارك الله فيك. سنساعدك إن شاء الله، ولكن هناك خدمة بسيطة يجب أن تقدميها لإخوانك المجاهدين. خدمة شنو؟ خدمة بسيطة مقابل مبلغ زهيد من المال وحرية ابنك محمد. خباب. نعم يا مولاي. انت متأكد ان لما استدرست المرأة لهنيه كان وجهها متغطي؟ من أول ما أخذتها من المطب غطيت وجهها، مستحيل أن تعرف المكان. مر وقت ما في شيء خبر، ما في شيء، شوف لنا ابحث لو ان في اي حاجة. حاضر. الله أكبر، الله أكبر، لقد نفذت العملية بنجاح وفجرت الحقيبة. الحمد لله، وما النصر إلا من عند الله. حيث أكد عميد البلدية أن الأضرار كانت مادية فقط. أضاف العميد بأن الانفجار لم يحدد بعد إن كان طبيعيا أو عملا إرهابي، ولا يزال البحث جار عن معرفة هوية مرتكبي هذا الانفجار أو أي معلومات أخرى تفيد ما حدث. نسأل الله السلامة لكل الشعب الليبي. أنسنا سيد مهند. نور. زايدة معك. نقدم لك نفسي طبعا. أنا أبو مسيلمة الليبي. تقدر تقول توا الشيخ فريد حاليا. نايس تو ميت يو شيخ فريد. هذا الخباب، وهذا أبو حقافة، رجال من حديد، وباقي الرجال من المجاهدين في سبيل الله لإعلاء راية الإسلام إن شاء الله. دواعش يعني. استغفر الله يا سيد مهند، أولئك شوهوا صورة الإسلام ونحن لسنا منهم. مال انتو شكون؟ عصابة الرضا الأبيض. نحن أناس نريد أن نصحح صورة الإسلام ونغير مساره، ليس كما زرعه ذلك التنظيم الكافر. ما شاء الله. لا واضح تبوا تغيروا صورة الإسلام، بالأمارة تبوا تهربوا حاجات برا البلاد. لو كنتوا نضاف ما كنتوش تتعاملوا مع شخص زي نيني بكل. أنت مخطئ يا سيدي، فهذا تعامل تجاري لا أكثر ولا أقل، ونحن نتعامل في التجارة مع الكفار ولا أرى فيها شيئا، لا أكثر ولا أقل. كملت. اختصر قولي ايش انت بتهرب برا البلاد. نريد تهريب بعض الأوراق خارج البلاد. وير؟ إلى بلاد الشام. وير؟ سوريا، حيث أمير المجاهدين. والله ما ليكم حل بكل انتو.
أمير المؤمنين والمجاهدين ورعد العملاق وولاية طرابلس وولاية الحنكورة وشتيقن ديقن. شنو الوهم اللي عايشين فيه؟ سيد مهند، أرجو أن لا تقول أشياء تغضبنا وتمس من كرامتنا. يا وعر، شنو رايك نحط لك رصاصة بين عيونك وننسف المكان هذا كله بما فيه انتو وتنحرقوا وتمشوا لجهنم؟ سيد مهند، هذه تجارة، تقبل أم ترفض؟ الأمر بذلك السهولة. تصور لي عيلتي يا حجرة وتبعتها لي وتهددني وفي أرضي وحدودي وتقول لي تجارة. أنا آسف بخصوص الصورة، لأن هي كانت مجرد لفتة انتباه لكي نلتقي، لأنني نعرف أنك أنت الوحيد اللي تقدر تتم المهمة هذه. أوكي. وأنت تعرف قديش عمولتي في التهريب؟ احنا ما نعرفوش تسعيرة التهريب، ولكن حنقدموا مبلغ زهيد عربون لصداقتنا وتعاوننا المستقبلي إن شاء الله. أبهرني بعرضك. 4 مليون دولار. أوه بحباح ما شاء الله. شد. مبروك علينا التعاون اللي بيننا. إن شاء الله، ولكن المهمة ليست الآن. أمتى؟ نحتاج من شهر إلى شهر ونصف لتجميع باقي المبلغ والأوراق. تمام، وأنا في انتظاركم يا أبو سويلمة. مسيلمة الليبي، أبو مسيلمة. مسيلمة، تمام. حقا قبل ما نمشي، اللي صور عيلتي وأنا اسمعني كويس. لقطة الصورة فوتها لك انت خصيصا مزاجي. لكن لو فكرت المرة الجاية تفتح كاميرا بس صدقني هنديرك الشوا انت والبوكيمونات بتاعك الكلاب ياكلوهم. واضح كلامي؟ واضح سيد مهند، واضح. مرحبا يا عبد الله. ولا خلعتني يا شيخ الإسلام؟ منين طلعت أنت جيت جنبي؟ أنا ديما حنكون جنب الناس اللي تبي التوبة لعند الله عز وجل. والله صح. تصدق أنا لما جيت الجامعة هنا كنت قاصدك أنت يا شيخ. أبشر يا عبد الله، أبشر. سامحني يا شيخ، أنا نخدم في قهوة وديما نبشر في الجبنة. شمعت أبشر في الدين الإسلامي؟ والله إنك واحد من الشباب الذين يضحكونني. أضحك الله سنك. ما عمره ضحك معاي لا عماد اللي يخدم معي في القهوة، شكله ما يحبنيش بك. استغفر الله يا ابني، استغفر الله. دع الخلق للخالق، لا تغتابه. يحبك ولا يحبك فهو شأنه. مش موضوعنا عماد يا شيخ، أنا بدي أسألك سؤال واحد بس، سؤال واحد ونبي إجابته. فيما نعلم إن شاء الله، تفضل. نوضي ياسرك من النوم. بإذن الله في أقرب فرصة نرفعك لتونس تغيري جو. ايش خص؟ ما عاد عندي حدا حد في تونس، وانت تعرف بدي توفيت امي وبابا عاد عرس ما عاد عندي عليه حدا خبر. الله يرحمها إن شاء الله ويهنيه. امين. معناها نرفعك لتركيا. حدا تركي ما عنديش فيها الحق. نسي انت طيارة تنقص لي في حظوظي من الحمل.
باي شنو ندير باش نرجع لك الابتسامة الحلوة على وجهك؟ وجودك يكفي يا عمر، والله سامحني على آخر مرة. من المفروض أنا أكثر إنسانة نتفهم ظروف خدمتك، مش نزيد ننكد عليك. حتى أنت سامحيني كان عليت صوتي. ظروفك صعبة ومستحق نوقف معك في الوقت هذا. يكفيني إنك عمرك ما حسسني بالنقص. نقص؟ فوقها هدية تاني. نعرف إن أي حاجة من تونس تفرحك. ياسر حلو. اخترت وحدك هذا؟ أكيد لا. هو يعرف يدير حاجة من غيري. وهو فينا واحد يقدر يدير حاجة من غيرك؟ مستحيل. إن شاء الله تنوضي بالسلامة ونشوفوك لابستها ونرفعك لمطعم ولارين ندير لنا الحجز. لكن بشرط ترفعوني معاكم. أكيد لا. ايه والله كبرت يا ولد. الشيخ غطى شعري ووجهي، وليت تقول أكبر منك. كبرت قبل عمرك، لكن يا ريتك كبرت على حاجة مقومة. بوي أنت تعرف أنا كنت نبي ناوي نكمل قرايتي، لكن الشيطان الرجيم والشيطان خذوك مني. عمتي ما هي الشيطانة للدرجة هذه يا بوي. لو كان فيه كلمة أخبث وأعفن من هالكلمة راني قلتها. بوي ما تقولش بوي. عمري بحيت مريت بو يحب بنته قدو، مش كيما بابا. تعرف ممكن هذيك أول حاجة شدتني ليه. بدل ما يلعب ببنته صغيرة بيب ماشي عكس تقترح نبدأ. نموسة نفرح لما نشوفك تضحك. ياسر كل شهر تتعدد بي. تحبش يولي عندك أخت ولا أخوه؟ لا. هكا؟ عليه؟ خاف تبي تحبها أكتر مني. يا روحي هيا على غيارة يا روحي. انتي بنتي وانتي عشيرتي وانتي عائلتي، مستحيل حد ياخذ بلاصتك. كوتي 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 غيرك يبوك انت. قداش ليا مضحك تشكي عندك عليه؟ لا عمك أعطيه ما رجلاش بكل طول يضرب بنية في وجهه. بالله عليك انت منظره. هيدا صوت وصار وخشمه شاشات. بالله بنسك يا ابوي. احكي لي على امي، كيف كانت تتكلم، كيف كانت تتهدرز، كيف كانت تبكي، كيف كانت تضحك لما حملت بيا شنداري. ادرس عليها. الله يرحمه. تعرف يا بس يمكن أنا ما حكيتلكش عليها لأن سامحني يا عمي، عارف السؤال صعب شوي لكن انا نبي نعرف امي بس. أنا قلت مش هنخدم في المركز، يعني مش هنخدم في المركز. تمام، أنا معك، لكن كيف بتقولي هذا؟ بنقول لما مش نخدم في المركز، سهلة وبسيطة. والله يا بنتي أنت حرة، واللي تشوفي فيه صح ديريه. أكيد بندير الصح، مش زي هالبنات تانية. ومن تقصدي بناس تانية؟ خير كنت خصتي يا ولا نتخصص ولا شيء، لكن ما في حد في الصالة إلا أنا. نقصد صاحباتي ماما، صاحباتي استريحي. ماشي يا دعاء ماشي. ماما كلنا نعرفوا ان مهند نيته مش طيبه في الموضوع هذا. وش اللي خلاك متاكده ان مهند نيته مش طيبه؟ يعني معقوله مهند مش قادر يجيب مرة ويحطها مديره في المركز بالعقل؟ يبيك انت مديره في المركز، انت مرته. علاش؟ احنا ناقصنا فلوس باش نخدموا؟ دي الفلوس اللي نصرف فيها احنا ما يصرف فيها حد. مش تبي توصلي بالضبط؟ انا متاكده انه يودينا في مصيبه.
وبيناتنا الايام يا ما تبيش تشدي المركز ولا كيف؟ ايه ما نبيش، ولا نبي نقرب جهته بك. يا سلام. ما شكون نشي بيشد المركز؟ جيب من تبي تجيب، انا ما نبيش. بتشدي المركز غصبا عنك ولا شني بدير؟ بتضرب؟ اضرب. المركز بعد غضوة بينفتح. نلقاك جاهزة. يا نوضي خذي دواك. صحتين بالشفا عليك. سلمك. قولي لي وين لقيتي حق الدواء؟ يا ما عندي فلوس، صرفتي وعندك فلوس؟ زي ما الساعة قريب 9 ولا لا؟ يا أني نحاول نساعدك بكل الطرق، علاش تسألي في أسئلة تخلي فيها نكتب عليك؟ يا بنيتي خايفة عليك، وبعدين بك تسحبيني خايفة نمرض سكتين، ولا تسحبيني خايفة من الموت. لا أنا خايفة يستغلوا ظرفك ويضحكوا عليك يا بنيتي بس. لا يا ماما، أنت تعرفي إنه مستحيل نفكر في حاجة زي هذه. عارفاتك أنا عارفة. إن شاء الله ربي يسترك وربي يحفظك، إن شاء الله يفتح لك بيبان الخير. يا حقة يا الخميس عندي عرس بنية صاحبتي نبي نمشي لها. ايوه خيرة، بري غيري جوك ووسعي خاطرك. بنتها يا مشهورة هلبة، وأكيد هيجوا مشاهير في العرس، وأنا قلت خلي نستغل الفرصة ونشوف، بالك نحصل خدمة هنا ولا هنا. إن شاء الله ربي يفتح عليك ونشوفك في أعلى المراتب. إن شاء الله. خلاص استريحي أنتي، وأنا خلينا نمشي نصلي العشاء، تأخرت عليه. باهي ربي يثبتك. باهي الحمد لله. زمردة اللي هربت منها وجيت لابوك، تسحبها ما تحصلش عليك. قلتها لك من قبل، يا تخدم معاي يا تموت رجلك.